السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وسنة سعيده. نتمنى ان شاء الله هذا العام يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، وطول العمر ومغفرة الذنوب يا ربي. وانا جيت معكم هنا لقيت الوالدة ديالي ما شاء الله راه دايرة كسكسو ديال راس السنة الامازيغية، وقلت نشاركو معكم. هنا عندنا كسكسو ديال الزرع ديال الدقيق الكامل ما شاء الله اللي مفتول على اليد، وندوزو ان شاء الله باش نشربو معكم. نتوما البرمة ما شاء الله هنا خلطات، كاين اللحم ديال الراس وكاين الدجاج على حسب الوليدات، راه ما كياكلوش هما اللحم ديال الراس. هانتوما ما شاء الله، وهنا اللحم ديال الراس، هانتوما الزرع. وفيه الحماص، فيه الذرة، فيه دابا باش كنديروها سكة سامباركي. هانتوما خيزو. وسنة سعيدة لكل الامازيغ بالصحة والسلامة وباش ما كيتمناو ان شاء الله يا ربي، والمسلمين كاملين يدخل عليهم هذا العام بزايد الرزق ان شاء الله. هانتوما كما قلت لكم راه فيه الفول وفيه الزرع وفيه الذرة، فيه الحمص، فيه العدس، دايرين خيزو، دايرين اللفت اللي ما كنديروش، كيقول لك ما كنديروش، ما خصش اللفت تكون، وما خصش تكون فيه الحرور او السودانية ولا شي حاجة اللي حارة ما كنديروهاش. وعندنا التمرة حتى هي راه كاينه، اللي لقاها كما قلت لكم راه كيدوز عنده العام ما شاء الله غزال ومزهر. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. فيديو قصير شاركته معكم، وسنة سعيدة. هانتوما ما شاء الله. هانتوما الخوت حطيتو لهم العائلة، نشوفوا شكون اللي غادي يلقى هذيك التمرة وشكون اللي غادي يدوز عنده ان شاء الله السنة تدوز عنده ان شاء الله بالصحة والسلامة. راه كلشي تبارك الله كيقلب، راه كيتسناوني غير نحبس الكاميرا باش يبداو. نشوفوا شكون اللي لقى التمرة. هانتوما ما شاء الله راه سي انس ولدي العزيز هو اللي لقى التمرة. سنة سعيدة سي انس، نتمنى ان شاء الله العام يدخل عليك ان شاء الله بالصحة والسلامة والنجاح وتيسير الامور ان شاء الله يا ربي، وسنة سعيدة. هانتوما سي انس راه ناشط وفرحان. وكان هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا جزيلا لكم على التتبع ديالكم.